الاخوان بلا شك كتسائلوا فين حنا اليوم. حنا اليوم الاخوان في الشلالات النواحي ديال المحمديه، وداك الشيء علاش ملي كنقولوا النواحي ديال المحمديه كنقولوا غنبعدوا من الصداع ومن الدخان ومن الكلاكسونات ونجيو فين؟ غنجيو للشلالات وعند فين؟ المراه الحديديه. اخت خديجه مرحبا بنا عندك في الشلالات. بغينا نعرفوا شنو نوع المأكولات اللي كتقدموا للزبائن ديالكم. ياه مرحبا، كنقدموا لهم الطاجين بالخضره ديال الدجاج البلدي الرومي، ديال اللحم الدجاج البلدي، اللحم هادو ديال الحوت، هذا هو ديال الحوت، هذه الطنجيه، وهذه شنو هي ديال الجمال؟ القلوشه. هذا مصوب هنايا ولا مصوب شي بلاصه اخرى؟ هذا خبز بلدي ولا اش كيتسمى هذا؟ البطبوط. البطبوط. وعاد كاين الخبز البلدي حتى هو. تبارك الله. انا بعدا كنشجع العيالات المناضلات بحالك. ودابا الاخوان ما علينا نوريكم بلاصه فين غناكلوا الطاجين. صراحه الاخوان داكشي زوين، جيو معايا جيو. الطبيعه، الشجر ديال الليمون، ديال البهنان، الرمان، كلشي. بغيت نسولك واحد السؤال، كيفاش تسموك هذه السميه ديال المراه الحديديه؟ هذا الاسم هذا جا من عند الزوج ديالي. انا نشوفوا الاخوان اش واقع، تبارك الله القوق. الاخوان راه فين ما كانت شي حاجه مزيانه غنمشي لها. والطاجين الاخوان بقى فيه والو، بقات الفلفله حاره. تبارك الله عليك اختي خديجه، هادشي بلدي 100%. شوف لي الكشكوشه نعمس، شوف الكشكوشه. كما كتعرفوا لي الطريق ديال المحمديه اللي كيجي محمديه الشلالات بالضبط، وهنا الطريق المؤديه لسيدي موسى المجدوب، المراه الحديديه. ومرحبا بالجميع وشكرا.